مرحباً يا رفاق، سنتحقق من شاحنة الإطفاء فيونا. يا له من يوم شاق. المعذرة. حسناً، ماذا بقي لدينا الآن؟ أظن أن هذا لك يا أزرق. والآن ماذا كنا نفعل أيها الميكانيكيون؟ هل انتهينا؟ دوران سريع للمفاتيح، كان ذلك سريعاً حقاً. مرحباً جميعاً، نحن نعدل على المغسل كي يرش الطلاء. أيتها الشاحنة الأم، هيا! الآن علينا أن ننتظر ليجف الطلاء. ماذا سنفعل؟ ما رأيكم أن نلعب الغميضة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. مستعدون أم لا؟ ها أنا ذا. أرأيت الشاحنة الطفلة والميكانيكيين الصغار؟ أين هم يا ترى؟ أين هم يا ترى؟ ربما علي أن أبحث هناك. لقد وجدتكم، والآن دوري لأختبئ. أراكم لاحقاً، وداعاً. مرحباً يا رفاق، الشاحنة الطفلة أتت لتلعب معكم. وأنا آت للعب، لكن علي أن أبدل عجلات شاحنة الإطفاء فيونا. أحدهم يحتاج مساعدة. لا، إنه حريق، وفيونا لا تستطيع المساعدة، فهي لم تبدل عجلاتها بعد. ماذا سنفعل؟
أها، وجدتها. المغسل. الشاحنة الطفلة. ما رأيك أن تصبحي شاحنة إطفاء؟ هيا يا شاحنة الإطفاء الطفلة. لا بأس يا تريفر، لا داعي للخوف. فجيكو الإطفائي هنا. أها. لا، الماء يتسرب. تولى الأمر يا أحمر. أحسنت صنعاً. لا مشكلة يا تريفر. وأحسنت أيتها الطفلة. أنت حقاً شاحنة إطفاء رائعة. إلى اللقاء. لقد أحسنتم صنعاً. زبون آخر سعيد. لا، إنها كارثة. ما المشكلة سيد ويزل؟ إنه سلاي، سيارتي الرياضية الثمينة، عليها بقعة. يشرفنا تواجد سلاي في مغسلنا. مغسل ويزل يتفوق على مغسلك. هيا تعال سلاي وتوقف عن المماطلة. هيا قف هنا. لا لا لا، ليس أنا أيتها الآلة الملعونة. سلاي، هيا افعل شيئا ما. لا أيها المعتوه. سلاي بحاجة للمساعدة. بسرعة أحضر حقيبتي. أزرق، أعطني المفتاح. فقد جن جنون مغسل ويزل. هل أنت بخير سيد ويزل؟ بأحسن حال. يسرني ذلك. عفواً، هناك بقعة. هاي إنها كات. مرحباً جيكو وأيها الميكانيكيون. أهلاً كات. الميكانيكيون متشوقون لرؤيتك جداً. أظنهم يتمنون الطيران مثلك أيضاً. ارمي هذه النفاية بعيداً سلاي. لا أريد أن أرى هذه الأشياء المزعجة مبعثرة في مرآبي. هذه ليست نفايات. أنت محقة. يمكننا الاستفادة من هذه الأشياء، لا للتبذير. أنا متأكدة أن لديك فكرة ما يا جيكو. يمكنك القول إن طموحي عال. عمل جماعي رائع. لقد صنعناها بسرعة. صنعنا مركبة طائرة من النفايات. هيا أيها الميكانيكيون، حان وقت الطيران عالياً في السماء.
يا للجمال والنظافة بعد التخلص من النفايات الفظيعة، وقد اختفت تماماً، ولن أرى تلك النفايات مرة أخرى. نحن فريق رائع في البر والجو أيضاً. أجل كات، هذا صحيح، ولا حدود لطموحنا كما السماء. هيا يا أخضر، لنضع جميع هذه النفايات في تيلي. يا إلهي. آسف يا صفراء، يجب نقل الأريكة القديمة للمكب، لا يمكن إبقاؤها. إنها عائلة الشاحنات، الشاحنة الأم، وشاحنة إعادة التدوير، وشاحنة الطفلة. لا. الطفلة المسكينة، كان هبوطاً قاسياً. لو أمكننا إيجاد طريقة لجعله ألطف. ما الأمر الآن؟ هل جاءتك فكرة؟ هيا أيتها الطفلة، ستهبطين بشكل ألطف هذه المرة. على الرحب أيتها الطفلة. شكراً يا شاحنة إعادة التدوير، من الجيد دائماً صنع شيء ما جديداً من شيء ما قديم. نعم أيها الميكانيكيون، لنجعل المرأب جميلاً ونظيفاً. يبدو أن لدينا زبوناً. إنها عائلة الشاحنات، الشاحنة الأم، الشاحنة إعادة التدوير، والشاحنة الطفلة، والتي لا تبدو سعيدة أبداً. سن متخلخل، هذا لا يدعو للقلق أيتها الطفلة. عندما سيسقط يمكنك وضعه تحت الوسادة لتحصلي على عملة ذهبية بدلاً منه. لا. الطفلة عطست وفقدت سنها المتخلخل. لا تقلقي، سنجده لك. أيها الميكانيكيون هيا. عذراً يا أخضر، هذا ليس سناً. انتبهي يا صفراء. لقد بحثنا في كل أرجاء المرأب ولم نجد سن الشاحنة الطفلة ذاك في أي مكان. انتظروا لحظة واحدة، هناك مكان لم نبحث فيه، منفضة غبار الأزرق. ها هو أيتها الطفلة، اذهبي للمنزل وضعيه تحت وسادتك. إلى اللقاء قريبا مع مزيد من المغامرات الشيقة في مرأب جيكو. وداعا. أتشو. من اللطيف الحصول على إجازة، أنا أحب التخييم. انخفض أجيج النهر،
يا صفراء، هل جلبت الحطب من فضلك؟ إذا حان وقت القصة. أظن كتاب القصص في القافلة يا أخضر. شكراً جزيلاً لكم. انتظروا لحظة، هذه موقفات العجلات، وهذا يعني أسرعوا، هيا جميعاً أمسكوا بالقافلة. لا بد من وجود طريقة لإيقافها. شكرا يا أخضر. هاي كانت قيادة مرعبة. مرحى، أحسنت صنعا يا تيلي. أحسنتم عملا جميعا. انتهت حالة الذعر. أجل أيها الأخضر، إنه وقت قصة ما قبل النوم. أراكم قريبا. وداعا. شاحنة الإطفاء فيونا؟ ما هي المشكلة؟ خرطومك معطل؟ لنلقي نظرة. لا تقلقي يا فيونا، سنصلحك بسرعة. سأحضر أفضل مفتاح ربط. أيها الميكانيكيون، ساعدوني رجاءً. أأنت بخير يا صفراء؟ حسناً، أعتقد أن المشكلة قد حلت. شكراً لزيارتنا في مرآب جيكو. وداعاً. أهلاً بالجميع، مرحباً بكم في مرآب جيكو. اليوم موحل جداً، لذا سنجهز مغسل السيارات. انظروا، الشاحنة الطفلة آتية لكي ننظفها. أهلاً بالشاحنة الطفلة. دعيني أخمن لما أتيت. رش الماء بالمرشات بمغسل جيكو للسيارات. هذا ليس صحيحاً، فما زالت موحلة. طبعاً، فنحن لم نملأها بالصابون. لن تصبحي نظيفة بدون صابون.
الآن امتلأ بالصابون، وسنغسل الوحل المرشوم. أوه! هذا غريب. عمل البكرات هو إزالة الفقاعات. أوه! أوه! أها، وجدتها. الشاحنة الطفلة صغيرة ولا تطالها البكرات. ها. أوه. مرحى! مغسل السيارات يعمل، والشاحنة الطفلة نظيفة ولامعة. مرحى لكم من جيكو، وداعاً. أهلاً بالجميع، معكم جيكو. اليوم هو يوم مميز جداً. هذه أول زيارة للطفلة الشاحنة لمرآبنا، لذا نريد أن نرحب بها ترحيباً إضافياً مميزاً وكبيراً. أهلاً بالشاحنة الطفلة. أأنت متوترة؟ لا تقلقي، أنت بأيد أمينة، أليس صحيحاً؟ ها؟ أوه! ها؟ الشاحنة الطفلة، مهلا. لا، لقد أخفنا الشاحنة الطفلة. لا تقلقي أيتها الأم، سوف نجدها. هيا أيها الميكانيكيون لنجد الشاحنة الطفلة. أيتها المسكينة، أين تكونين؟ أتختبئين هنا؟ أما زلت متوترة؟ خمني ماذا؟ وأنا متوتر. إنها المرة الأولى لك، لذا أردنا أن نجعل زيارتك مميزة. أنا آسف إذا كنا أخفناك، لكن أعدك بأننا سنهتم بك بشكل مميز. هل اتفقنا؟ افتحوا الأبواب لندخل المرآب كي نساعد المركبة يا أصحاب. فلتمرحي أيتها الشاحنة الطفلة، كنت شجاعة. على الرحب والسعة دائما. شكرا لانضمامكما إلينا في مرآب جيكو، وداعاً. عيد رعب سعيد. لا تخافا هكذا، فهذا أنا جيكو. لحظة واحدة، ما هذه الضجة الغريبة؟ ها هي مجددا. آمل أن لا يكون شبح الرعب المخيف. مهما كان أظنه ذهب.
يا أيها الميكانيكيان، أعتقد أن المرآب مسكون. ها؟ ها؟ أيها الأزرق، لحظة واحدة. يا أزرق، تقدم للأمام. تصدر الضجة فقط عندما تتحرك. لا داعي للارتجاف والخوف والصراخ. المشكلة أن العجلة تصدر هذا الصرير. سيساعدك هذا الزيت كثيراً، وعندها سنقول وداعاً للشبح. انتهى الذعر، والآن سنلعب خدعة أم حلوة. عيد رعب سعيد للجميع. وداعاً. أهلاً بالجميع، مرحباً بكم في مرآب جيكو. إنه يوم هادئ جداً، نقوم ببعض أعمال التنظيف. ما هذا الضجيج يا ترى؟ الحافلة بوبي لا تبدو بحال جيدة. تعال، دعنا نلقي نظرة عليك. يا إلهي، بوبي ليس بخير. لنرى، أسنستطيع اكتشاف المشكلة؟ ربما يحتاج المبرد إلى ماء. هيا أيها الميكانيكيون. كلا، هذا ليس جيداً. لحظة واحدة. بوبي المسكين يسرب زيتاً، والذي يجعل المحرك يعمل بسلاسة. يمكننا إصلاحه. لقد وجدنا مصدر المشكلة، تسريب الزيت من الأنبوب. الأخضر سيغلق الفتحة بإحكام عن طريق اللحام بالشرر شديد السطوع، وهذه ستحافظ على مظهرك. مرحى، أحسنت يا أخضر، أحسنت يا أزرق. أتشعر بتحسن يا بوبي؟ زبون آخر سعيد. هذا ما نفعله. إلى اللقاء في مرآب جيكو. وداعاً. مرحباً بالجميع، جيكو معكم. إنه يوم مشمس جميل، لذلك سأقوم بمراقبة الطيور. انظروا، إنهما التوأمان، باري وكاري. يبدو أنهما يستمتعان كثيراً. لا، انقلب باري. أيها الميكانيكيون، علينا مساعدته. هيا يا شاحنة السحب تالي. لا تقلق باري، سنخرجك من هنا قريباً. يا أزرق. دعنا نلقي نظرة. هذا غريب، محركك لا يعمل. جاءت كاري لتبهجك. هذا لطيف. عرفت أن هناك شيئاً مريباً. يبدو أن السمكة كانت عالقة في أنبوب العادم، لهذا لم يعمل المحرك.
لطيف أن يقوم بزيارتك صديق. هذا سيجعلك تتحسن بسرعة. السمكة عادت إلى منزلها. كان رفاقها قلقين عليها. حسناً، كل شيء بخير. إلى اللقاء قريباً. وداعاً.